لهذا عندما جاء إلى قبر جده مودعا ضمني عندك يا جدا في هذا الضريح علني من بلوى زماني استريح جد صفو العيش بالأكدار شيب وأشاب الهم رأسي قبل أبان المشي فعلى من داخل القبر بكاء ونحيب ونداء بافتجاع يا حسين يا حسين بني ستذوق الموت ظلما ضاميا في كربلاء ودعا جده ثم عرج على قبر أمه فاطمة ما أعلم ماذا قال لها ماذا تحدث معها وثنى إلى قبر أخيه الحسين لما نعاه ماذا قال له عندما دفنه قال له غريب وأطراف البيوت تحوط ألا كل من تحت التراب غريب سيدي يا أبا عبد الله الآن دور الغربة وصل علما لك يا ابن رسول الله رجع إلى داره نظر إلى أخي أبي الفاضل رفع راسه وندح يا صاحب الباس قوم بساع أخذ أختك يا عباس خويا خل نرحل قبل لا تسمع الناس يقولون وإذا بأبي الفضل قد لبس لامة حربه يعني متهيئ لنصرة المولى أبي عبد الله اتجه إلى دار أختي الحوراء زينب رأته صاحتها خويا يا عباس يا نور العين يا تاج على الراس أشوفك دارع ومعلين بالطاس قال أخي زينب لقد أذن لنا بالرحيل لنصرة أبي عبد الله المظلوم صاحت يا ضو عيوني يا ضو عيوني ودليلي دليلي ما تقعد يا ابو فاضل حجيل عدها سالفة ويا ابو الفضل عدها كلام مع ابو الفضل تقول له يا ضو عيوني ودليلي ما تقعد يا ابو فاضل حجيل خويا يا نطلع وياكم كفيلي كفيلي تدري مصائب كثيرة أبا الفضل من كفيلي إخويا ياهم نطلع وياكم كفيلي كفيلي بار محمل وبي يتوزم
يا خويا يا بار محمل وبيا يا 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 انت احنا ابو الفضل العباس ما كان جوابه ولا دق صدره وصاح يا اختي قوم بشيمتي يا بشيمتي زينب على بختي. اي والله ابو الفضل قدها. اي والله عندما كانت الحوراء زينب ترى ذاك العلم تلك الرايه ترفرف على ابو الفضل امنه مطمئنه على بنيات الحسين على اطفال الحسين. ولكن سيدي ابا الفضل ماذا اقول؟ اسفي عليك وقد سقطت الى الارض. أرأيت ماذا أتعلم ماذا فعلوا بأختك الحوراء زينب عندما سقط أخاك الحسين؟ لا رأت عيناك سيدي ولكن عيونك شلون تشوف؟ عين أصابها سهم وأخرى قد جمد الدم عليها. سيدي لا رأت عيناك أختك الحوراء زينب. باختصار أنا أسولف وياك سيدي أقول ماكو صوت إلا وتلقته بظهرها، ماكو سيف إلا وتلقته بظهرها، ماكو كعب رمح إلا وتلقته بظهرها. سيدي أبا الفضل أرأيت عباءة الحوراء زينب كيف هي ممزقة؟ سيدي ماذا أقول؟ فلتخبرك هي روحي فداها. تقل أخويا أمس المساء والنار ما خلت لنا خيارا، الصيوان ما ظهر نلتجيب فيها ليتا. خويا اقبل علي الليل وازدادت الوحشية وما عندي غير اطفال تتصارخ بده. خويا وشيخ العشير حسين ما حد شالنا، مطروح بصفة على الأكبر وجه وويلا. ولهذا أنا أريد منك صوت مع الحوراء زينب تقول لأخويا عباس من تلي جبي وبيدك يا خويا يا خويا يا خويا راكبي خويا بس ما طحيت خويا وعفي عقبك عقبك بني أمي اللي فاتني ما تقعيد يا خويا تشوف متني ما تقعد يا خويا تشوف متني ولا صياط زجر وخولي اللي ورمتني يا حملها كانت زينب يا خو زينب حملها ولو بيدك لا وقعت عدل حمل
ترضى ترضى عقب عينك حملها الشمر ولا حملها على الأكوار لبنية يا الدعية عباس تسمع زينبا تدعوك من لي حماه